أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين نعبد عند الله ورسوله الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فمن استغفر لكم فاستغفروا لهم إن الله يحب المتقين. كيف يظهر عليكم لا يرقب فيكم إلا ولا ذمة يرونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا الصلاة وأقاموا في الدين وأنصروا الآيات لقوم يعلمون. وإن كفروا أيمانهم من بعد عهدهم وعرفوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لعلهم يرتدون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم بإخراج رسولهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم وينصركم عليه ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ورسوله ولا المؤمنين والجنة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وهم في النار خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة والزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعرفة المسجد الحرام كما بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.